Lesson 15. Rules of Noon Sakin, Tanween, and Meme Sakin. Note for teachers. There are 4 rules for Noon Sakin and Tanween. Number 1, Izhar. Number 2, Idgham. Number 3, Iqlab. Number 4, Ikhfa. Number 1, Izhar. Pronouncing Noon Sakin and Tanween without Gunna is called Izhar, to make apparent. This takes place when one of the throatal letters Hamza, Ain Ha, Ghain Kha occurs after a Noon Sakin or Tanween. Exercise. يا نون فتحة ين همزة واو فتحة أو ين أو نون فتحة نا ين أو نا يا نون فتحة ين ها واو فتحة هو ين هو نون فتحة نا ين هو نا يا نون فتحة ين عين كسرة عي ين عي قاف ضماق ينعق يا نون فتحة ين حا كسرة ينحي تا واو ضمة ينحت نون فتحة نا ينحتون فا فتحة فا سين فتحة سا فسا يا نون ضمة ين فسين غين كسرة غي فسينغي ضاد واو ضمة ضو فسينغض نون فتحانا فسينغضون همزة لام فتحة ال ميم نون ضمة المن خا فتحة خا المنخا نون كسراني المنخني قاف فتحة قا المنخنقة تا ضمته المنخنقة ميم نون فتحة من همزة ستاندين فتحة من ميم فتحة ما نون فتحة نا من آمن ميم نون كسرة من ها فتحها ها ألف فتحها منها دال جو كسرة دن من هاد ميم نون كسرة من خا واو فتحة خو من خو فاتو كسرة فن من خوف قاف را فتحة قر ضاد تو فتحة ضن قرضا حا فتحة حا سين فتحة سا حسا نون تو فتحة نن قرضا حسنا ميم يا كسرة مي ثاء ألف فتحة ثاء ميثا قاف تو فتحة قن ميثاقا غين فتحة غا لام يا كسرة لي غلي ضاد تو فتحة ظن غليظا ميثاقا غليظا شين يا فتحة شيء همزة كسرة إن شيء عين فتحة ع لام يا كسرة لي علي ميم تو ضمم عليم شيء عليم حا فتحة حا كاف يا كسرة كي حكي ميم تو كسرة من حكيم حا فتحة حا ميم يا كسرة مي حمي دال تو كسرة دن حميد حكيم حميد عين فتحة ع ذال ألف فتحة ذا عذا
باتو كسرة بن عذاب غين فتحة غ لام يا كسرة لي غلي ضانتو كسرة ضن غليظ عذاب غليظ حاو ضماحو راتو ضمار حور عين يا كسرة عي نون تو ضمان عين حور عين عين فتحة ع زايا كسرة زي عزي زاتو ضماز عزيز حا فتحة ح كاف يا كسرة كي حكي ميم تو ضمام حكيم عزيز حكيم عين فتحة ع ذال ألف فتحة ذا عذا باتو ضماب عذاب غين فتحة غ لام يا كسرة لي غلي ضاتو ضماظ غليظ عذاب غليظ قاف را ضمة قر همزة standing فتحة قرآ نون تو فتحة نن قرآنا عين فتحة ع جيم فتحة جا عجا باتو فتحة بن عجبا قرآنا عجبا. Number 2, idgham. Idgham is when one letter is added to another letter and pronounced with a shadda. This takes place when one of the letters occurs after a noon sakin or tanween. There are two types of idgham. A. Idgham with gunna. When the letters ya, mim, waw, noon come after noon sakin or tanween. B. Idgham without gunna. When the letters ra, lam come after noon sakin or tanween. Exercise. ميم نون يا فتحة مي يا فتحة يا مي قاف لام ضمة قل من يقل ميم نون واو كسرة ميو واو ألف فتحة و ميو لام تو كسرة لم موال ميم نون ميم كسرة ميم ألف فتحة ما مما لام تو كسرة لن مال ميم نون نون كسرة من نون عين كسرة نع من نع ميم فتحة ما من نعمة تاتو كسرة من نعمة يا واو فتحة يو ميم فتحة ما يوم همزة كسرة إي يوم إي ذال ياتو كسرة ذي يومئذ يا واو فتحة يو يومئذ يو ميم تو ضمام يومئذ يوم نون واو ضمان حا واو تو كسرة حيو نوح واو فتحة و نوح و عين ألف فتحة ع نوح وعا دال تو كسرة دن نوح وعاد كاف كسرة كي تا standing فتحة تا كتاب با ميم تو كسرة بم كتاب ميم ضمام كتاب مو با يا كسرة بي كتاب مبي نون تو كسرة نن كتاب مبين شين يا فتحة شيء همزة نون تو كسرة إن شيء
نون ضمان شيء نو كاف ضماك شيء نكو را تو كسر شيء نكر با كسر بي همزة فتحة بيئة خالام تو كسر خل بأخل لام فتحة لا بأخل كاف ميم ضماكم بأخلكم ثا فتحة ثا ميم فتحة ما ثما را فتحة را ثمرة تارات كسرة تر ثمرة رازا كسرة رز ثمرة الرز قاف ألف تو فتحة قن ثمرة رزقا سين حا كسرة سح رايا تو ضمر سحر يا همزة ضمايو سحر يو ثا فتحة ثا سحر يؤثى را ضمر سحر يؤثر عين فتحة ع ذال ألف فتحة ذا عذاب با واو تو ضمة بو عذاب واو ألف فتحة و عذاب و صاد كسرة صي عذاب واصي با تو ضمة بن عذاب واصب سين حا كسرة سح را ميم تو ضمر سحر ميم ضمام سحر مو بايا كسرة بي سحر مبي نون تو ضمان سحر مبين طالام فتحة طل عين نون تو ضمع طلع نون فتحانا طلع ضاد يا كسرة ضي طلع نضي دال تو ضماد طلع نضيد نون فا فتحة نف سين لام تو ضمة سل نفس لام كسرة لي نفس لي نون فا فتحة نف نفس لنف سين تو كسرة سن نفس لنفس لام فتحة لا كاف ميم ميم ضمة مم لكم ميم ألف فتحة ما لكم ما كاف ميم ميم فتحة كم ميم كسرة ميم نون كسرة من كم من لام فتحة لا ها ميم ميم ضمة هم لهم ميم فتحة ما لهم شين واو فتحة شو لهم شو عين فتحة ع لام يا فتحة لي علي ها ميم ميم كسرة هم عليهم ميم ألف فتحة ما عليهم ما ذال ألف فتحة تا عليهم ماذا لام فتحة لا ها ميم ميم ضمهم لهم ميم فتحة ما لهم ما قاف ألف فتحة قا لهم قا ميم كسرة مي لهم مقامي عين ضمع لهم مقامع ميم نون كسرة من ها ميم ميم ضمهم منهم ميم فتحة ما منهم ما عين را فتحة عر را فتحة را منهم معرة تاتو ضمة منهم معرة. Number 3, Iqlab. Iqlab means to change. This takes place when the letter ba comes after Noon Sakin or Tanween. In this case, the sound of the bay is replaced with the sound of Meen
and is pronounced with ghunna. Exercise. تا فتحة ميم تم با ضمة بو تنبو تا ضمة تنبت همزة فتحة ميم با فتحة با با تا فتحة تت أنبتت سين ضمة ميم با ضمة بو سنبو لام فتحة لا سنبلا تاتو كسرة سنبلة فا فتحة ميم فم با فتحة با فم با جيم فتحة جا فم بجا سين تا فتحة سد فم بجسد ياسين فتحة يس تا فتحة ميم تم با كسرة بي يستنبي همزة واو ضمة أو نون فتحة نا يستنبئون كاف فتحة ك يستنبئونك ميم فتحة ميم با فتحة با با خا كسرة خي بخي لام فتحة لا بخيلة ميم را فتحة مر حا فتحة حا مرحا باتو فتحة ميم بم مرحبا با كسرة بي مرحبا بي هاميم كسرة هم مرحبا بهم سين فتحة سا با فتحة با سبا همزة كسرة ميم سبا با كسرة بي سبا بي نون فتحانا سبا بنا با فتحة با سبا بنا با همزة كسرة سبا بنبأ زا واو فتحة زو جيم تو كسرة ميم جم زوج با فتحة با زوج با ها يا كسرة هي زوج بهي جيم تو كسرة جن زوج بهيج ضاد فتحة ضا لام standing فتحة لا ضلا لام تو كسرة ميم لم ضلال با فتحة با ضلال با عين يا كسرة عي ضلال بعي دال تو كسرة دن ضلال بعيد عين فتحة ع لام يا كسرة لي علي ميم تو ضمة ميم عليم با كسرة بي عليم بي ميم ألف فتحة ما عليم بما فا ألف فتحة فا سين كسرة سي فاسي قاف تو ضمة ميم قم فاسق با كسرة بي فاسق بي نون فتحانا با فتحة با فاسق بنبا همزة كسرة فاسق بنبأ Number 4. Ikhfa. Ikhfa means to hide and refers to hiding the sound of the noon sakin or tanween in the nose. Exercise. همزة نون فتحة أن تا ميم ضماتم أنتم همزة نون ضماء ثا standing فتحة ثاب أنثى زا نون فتحة زن جيم فتحة جا
زنج بايا كسرة بي زنجبي لام ألف تو فتحة لن زنجبيلا جيم نون ضمة جن دال تو ضمة دن جند ميم نون ضمة من فا فتحة فا منفى طا كسرة طي منفطي را تو ضمة رن منفطر ميم نون ضمة من قاف فتحة قا منق لام فتحة لا با تو فتحة بن منقلبا همزة نون فتحة أن كاف ألف فتحة كا أنكا ثا تو فتحة ثن أنكاثا ميم نون فتحة من تا ألف فتحة تا من تا با فتحة با من تاب ميم نون كسرة من زا فتحة زا من زا كاف standing فتحة كا من زكاة تاتو كسرة من زكاة ميم نون كسرة من سين فتحة سا من سا با فتحة با من سبا همزة كسرة من سبأ ميم نون كسرة من شين يا فتحة شيء من شيء همزة كسرة من شيء ميم نون كسرة من صاد كسرة صي من صي يا ألف فتحة يا من صيا ميم تو كسرة من صيام زارا فتحة زر عين تو فتحة عن زرعا تا فتحة همزة تا زرعا تا كاف ضماكو لام ضمالو زرعا تأكل سين فتحة سا حاء ألف فتحة حاء سحا باتو فتحة بن سحابا ثا كسرة ثي قاف ألف فتحة قا سحابا ثقا لام تو فتحة لن سحابا ثقالا را ضمر طا فتحة طا رطا باتو فتحة بن رطبا جيم فتحة جا نون كسراني جاني ياتو فتحة ين رطبا جنيا فاتا فتحة فت حاتو فتحة حن فتحا قاف فتحة قا رايا كسرة ري فتحا قريب باتو فتحة بن فتحا قريبا خالم فتحة خل قاف تو كسرة قن خلق جيم فتحة جا داليا كسرة دي خلق جديد دال تو كسرة دن خلق جديد با كسرة بي قاف لام فتحة قلب بقلب باتو كسرة بن بقلب سين فتحة سا لام يا كسرة لي بقلب سلي ميم تو كسرة من بقلب سليم با فتحة همزة با سين تو كسرة سن بأس شين فتحة شا داليا كسرة دي بأس شديد دال تو كسرة دن بأس شديد با كسرة بي رايا كسرة ري بري حاتو كسرة حن بريح صادرا فتحة صر بريح صر صاد فتحة صا راتو كسرة رن بريح صرصر لام كسرة لي
كاف لام ضمة كل لكل لام تو كسرة لن لكل ضاد عين كسرة ضع لكل ضع فاتو ضمة فن لكل ضعف همزة فتحة لام يا كسرة لي ألي ميم تو ضمة من أليم شين فتحة شا دال يا كسرة دي أليم شديد دال تو ضمة دن أليم شديد عين فتحة ع ميم فتحة ما عمى لام تو ضمة لن عمل صاد ألف فتحة صا عمل صا لام كسرة لي حاتو ضمة حن عمل صالح قاف سين كسرة قس ميم فتحة ما قسمة تاتو ضمة قسمة ضاد يا كسرة ضي قسمة ضي زا standing فتحة زا قسمة ضيزا بلام فتحة بل دال فتحة دا بلدة تاتو ضمة بلدة طايا فتحة طي يا كسرة طي با فتحة با بلدة طيبة تاتو ضمة بلدة طيبة سين فتحة سا حاء ألف فتحة حاء سحاب باتو ضمة بن سحاب ضا ضمة ضو لام ضمة لو ظلو ميم standing فتحة ما سحاب ظلمات تاتو ضمة سحاب ظلمات لام فتحة لا فا فتحة فا لفا را كسرة ري لفري حاتو ضمة حن لفرح فا فتحة فا خا واو ضمة خو فخو رادو ضمر لفرح فخور ذال standing فتحة ذا لام كسرة لي ذالي كاف ميم ضمكم ذلكم با كسرة بي ميم ألف فتحة ما بما ها ميم ضمهم با كسرة بي هم بي وبا فتحة رب با كسرة بي هم بربي هاميم كسرة هم بربهم ربا فتحة رب با فتحة با ربا هاميم ضمهم ربهم با كسرة بي هاميم كسرة بهم ربهم بهم فاحا فتحة فح كاف ميم ضمكم فاحكم بايا فتحة بي نون فتحانا فاحكم بين هاميم ضمهم فاحكم بينهم عين فتحة ع لام يا فتحة لي علي هاميم كسرة عليهم با كسرة بي عين لام كسرة عل بعل ميم تو كسرة من عليهم بعلم سين فتحة سا با فتحة با سبا قاف فتحة قا سبق كاف ميم ضمكم سبقكم با كسرة بي سبقكم بي ها ألف فتحة ها سبقكم بها